واش المعاكيز، رجعت لكم فيديو جديد. وفي هذا الفيديو كما تلاحظوا انا راه جالس، ماشي مضروب في رجلي ولا شي حاجة، غير حقاش نتوما معاكيز والشلال عندكم في ظهركم. غنصاوبوا طاجين جالسين، وبقاو معايا باش نصاوبوا الطاجين. غنحتاجوا sauce tomate فيها مطيشه محكوكه اولا تحميره اللعيبات، خلط هذه بصيله هي قردناها، هذا راه الصوصيط. المهم اول حاجة غنديرو غنديو هاد الطاجين، غنديو الفران، غنديو البوطه. يلا انا غندير البوطه ونرجع عندكم، غنمشي جالس، سمحوا لي. المهم اخوتي راه الطاجين خليناه تيطيب، وبد ما طاب ان شاء الله غادي يطرح عندنا الاخ مهدي بعض الاسئلة، غيكونوا ان شاء الله في كره على كاس العالم هذا اللي جاي. مرحبا اخويا مهدي، تفضل. مرحبا. المنتخب شنو يدير في كاس العالم؟ في المجموعات؟ لا، في كل شيء. في كل شيء. التوقعات ديالك شنو؟ التوقعات السيدي، نبداو بالمجموعات. الماتش الاول البرازيل. غنربحوهم ب2-1. الماتش الثاني هاي ماركي الزلزولي واخا ما يكونش كاين حاج ديوب وكاين شادي رياض. ربحوا برازيل ب2-1. غنربحوا هذيك طاهيتي ولا ما عرفت شنو هي، غنربحوها بشي 6. وما عرفتش الاخرى شكون هي، اسكتلندا واقيلا ولا ما هذه كنتعادلوا معاها. غندخلوا الدراري الصغار، غندوزوا ماشي الربع، تشومون غنلعبوا مع ولا طحنا مع فرنسا غنتقصاو. المهم المغرب غادي كاس العالم خويا مهدي، ماشي غيدي، غيوصل لشي بلاصة بعيدة ولا النصف ولا finale كاع، خصنا ما نجيوش مع امريكان، فهمتيني؟ زيد سول، عندك شي اسئلة سول. دابا انت راك عارف كاس البطولة امريكان ولا كاين شي فرق عربي؟ تقدر دي، ما عندهاش علاقة. صعيب صعيب دي فرقه عربية، صعيب عمرها غدي في التاريخ. اكثر فريق عربي مرشح يوصل بعيد هو المغرب. المغرب، اردن. لا المغرب خاصة يربح البرازيل، تكون عنده واحد سميتو، يكون واحد كيما تيقولوا ليه حنايا واحد المعنوية تكون طالعه وغيمشي بعيد. Champions League باري اللي غدي Champions League، غدوز باري اتليتيكو ال finale. زيد اخويا سول، نقول لك شكون غيدي كاس افريقيا؟ كاس افريقيا ديال Champions League ديال كرواتيا les FAR. غتلعب يو سان داونز finale. ربحتي الجماهير العسكرية. المهم مبروك عليكم قبل ما تلعب الماتش. المهم اخوتي بعد ما تشحرت البصله والصوصات غادي نزيدو مطيشه والكفته ديالنا. الكفتة حاولوا ديروها دواور، مطيشه راه فيها الاقامة كما قلت لكم، فيها التحميره وداك الشيء. المهم بقاو معايا انا غنمشي نزيد داك الشيء. المهم اخوتي انا رجعت لكم بعد ما طاب الطاجين ديال المعكازه ديالنا، راه ساهل ماهر كما كتشوفوا، بطاطا بصيله العيبات، دابا زدنا شوية البيض هانتوما الربيع هادشي هواش. المهم ها هو كيفاش جا، راه ساهل ماهر. وتهلاو، ديروا like، abonner، subscribe. Bye bye.